يا صباح الورد والعافية عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وعافية. طبعا حاخذكم وياي على مود اكمل اجراءات الرنين اللي انا سويتها. شوفوا هسه انا دا انتظر سرايا بالرنين، زين، فدا اتمشى، ماكو احد بالمستشفى، يعني بس اللي قاعدين من هناك من هذيك الجهة. زين، فانتظر سرايا. ضربوني هاي الكانونة، بعد ما ادري. رقمي رقم 11، سالفتي طويلة. يلا الحمد لله، ان شاء الله ماكو شي. وهنا ضربوني هاي الكانونة على مود التلوين مال الرنين، وحنرجع للبيت، وهذا طريق رجعتنا، وهم عندنا شغلات وسوالف نسويها من خلال يعني رجعتنا، وصورت لكم كل شيء. شوفوا هسه من رجعت سوقت من هاي علوة بغداد اللي بشارع عمر، زين، فالبنغالي هم جاب لي ذني المسواق، خلاها بالسيارة، هاي خدمة هم ما شاء الله. زين، هسه دا انتظر ماما، هم دا تتسوق. امام الاستاذ وامام زملائك، هذه كلها من الاشياء اللي تؤشر على سلبية شخصية هذا الانسان. هسه حنرجع للبيت، خلصت المهمة. الملل من المحاضرة لشخص اخر. هذه نتيجة الرنين الحمد لله، وهاي الأشعة هم مالته، وطلع كل شي ماكو بالعمود الفقري، فالظاهر يعني شغلة أعصاب، فهم حسوي تخطيط أعصاب. شوفوا طبعا أول ما رجعت رأسا بلشت بالفطور، سويت هذا التبسي مال الدجاج، بس أقول لكم كثرت بيه ثوم هالمرة، وسويت من أبو شعرية أصفر، وياها سمبوسة هم سويت، وشوربة، وهذه كانت سفرتنا البسيطة، الحمد لله والشكر، وصيام مقبول إن شاء الله. شارع هيجي يعجبني أغسله كليته. ايش يلعبون ختيلان؟ ايش ها دعبول. زين بعد اكو دعبول. الرف هواي يسألوني عليه، هذا موجود بسوق العظمية. حافظات هم هاي تفيد للكبة، تفيد هواي امور. حلوة هاي النفاضات البيض، عندي منها خلتها بغرفتي. إلا ماكو شي نستفاد منه. أظل أني هاي حافظات. كرزات مال الجندي ممتازة، كلها درجة أولى. اشتريت من هذا الطوري هسه بالجديد، خلي أجربه أشوفه للغسالة شلونه. أنا أستخدم الزاهي، فيلا خلينا نشوف. وهاي الملزمة هم صارت جاهزة الحمد لله. شوف هاي جلافة تجنن، هاي المضبوطة، أنا مجربتها كل زينة. اي والله. جد احب هاي السوالف، السلات، المسلات، تغليف. باعي هاي هم حلوة. شو هاي حبيتها، ما اعرف ليش، انيقات وبيها جيوب، هاي حلوات. هاي نفس مالتي تقريبا هي. حلوات. شوفوا الازدحام، شوف شوف وين ما نروح. شوف الجمال، شوفوا شوفوا هنا الجمال، شوفوا أناقة أناقة. اي ماما، اي، شوف شو حلوة هاي، حبيتها هاي. هذا طريق رجعتنا، حنرجع للبيت إن شاء الله. شوفوا هاي من رجعنا اشتريت هذا السفرة، كلش عجبتني، بيها تحديد. كلش أحب السفرة تكون محددة وباعوا نوعيتها حرارية. شوفوها كل الزينة، حبيتها. واشتريت هاي الماعين، هاي صغور هيك، يعني شو اقول لكم، قد شف الايد هيجي تقريبا، كلش حلوة، قياسها حلو تفيد. ها، واشتريت هذا العطر البنتي كلش تحبه. واشتريت هذه اللي شوفوها، شوفوا الكوشة شكلها كلش حبيتها، ما ادري هيجي الوانها راقية وانيقة. واشتريت هاي هيجي، هاي من حاجة الف، هيك اخلي بيها تمر، شوف شنو مثلا بقلاوة، زلابية، هالسوالف هاي، ولو احنا ما نجيبها. اي تمر، يعني لا اقول لكم ما تقولوا لي مثلا كليتشة، فهم حلوة هيك عجبتني. زين، والحمد لله والشكر. هاي ماما هم اشترت من عنده، هسه ما اشوفكم ماما شو اشترت. هاي السفرة قسمناها انا وامي، فصارت على هذا الميز، وسويت بللت هذا الميز بالمي، وجيت خليت عليه هذه السفرة، ما شاء الله هيك ثبت، يعني ما يتحرك، ما يتحرك، فصار ممتاز. احسن ما نخلي هذا القماش ودائما نشيله ونرجعه، هذا ثابت وشكله حلو.